L'accession جابها ال public خويا. اتحاد ما وليتش اتحاد بالعباس، وليت اتحاد الانصار. الحاج محمد روراوه هذه العهده ان شاء الله باذن الله يكملها، ويقول لك كاين 10 انديات في الغرب وفي الشرق، ولا ما كانش غير لامسيه، ولا قول له يحيي الملاحة حييها باه l'équipe nationale تولي لنا. قول له كي تروح ماشي غير لامسيه ولا مسيه وليزما، قول له الناس راها تعرف، قول له عاود الملاحة تاع ماجر وكيف زمان، قول له ما رانا نتاجروا ب l'équipe nationale، ولا نعرفوا كلش، ولا نديبلاسو معاهم ونعرفوا واش راه كاين.